السلام عليكم حبايبنا متابعين قناة فصالات فيكة، عظم الأجر والثواب لكم باستشهاد أبو الأحرار أبو عبد الله سيدي ومولاي. طبعا اليوم جبت لكم فصالات كلش حلوة وسهلة بنفس الوقت، والتطعيم كله فيكات بالتور مثل ما تشوفون، وأكثر الفصالات هو رياضي لأن أكثر الخوات يعانون من فصال الرياضي. طبعا أنا تشوفون صوتي اليوم ما شاء الله عليه كلش تعبانة، بس الخاطر عيونكم انطلبت من عندي فصالات، وان شاء الله ما اقصر وياكم. الفصالات اليوم كلش كلش راح تعجبكم، متاكدة اني. كتبوا لي بالتعليقات تعجبكم لو ما تعجبكم. طبعا ما عليكم الا تكملون الفيديو للاخير وتعطون حق الفيديو هو ضغطه ال like من ايدك الحلوة، واذا ما كنتي مشتركة ويانا كل الهلا بيك، ضغطي على الجرس وعلى ما تشتركين بالقناة ويوصل لك كل ما هو جديد من القناة. طبعا راح اترككم حفظ الرحمن ورعاه، وان شاء الله ماجورين حبايب قلبي. كمل الفيديو الاخير.